صباح الخير، لاباس عليكم؟ امور هانيه. شوفوا لي هذا المنظر رائع جدا. كل صباح كنوض كنمشي للبالكون وتنطلل على هذا المنظر هذا، سبحان الله. ما كرهتش المرة الجاية ان شاء الله بحول الله نجي ونمشي لهادوك الجبال تما ندير السياحه. المهم لقيتوني هنا وجدت راسي، ان شاء الله بحول الله غنمشيو لعين الزرقاء. mais اول حاجة غادي نديروها هو اننا غنمشيو شي بلاصة نفطروا ومن بعد نمشيو لهذيك العين الزرقاء. المهم هانتوما معايا. وتنقولها وتنعاودها، صراحة الطرقان زوينين مقادين ونقيين، خصوصا في هذوك الشوارع الكبار. عارفه راسي قلتها وكنعاودها، مع العلم انني انا في الرباط، يعني ان الطرقان مقادين وعندنا الشوارع كبار، ولكن الصراحة مشيت بزاف ديال البلايص في المغرب وللاسف ماشي نفس البنية التحتية. وكنتمنى ان كاع المدن يكونوا بحال هكا، يكونوا الطرقان فيهم زوينين مقادين، كتمشي فيهم مرتاح، مزفتين، كبار نقيين بحال هكا، الشجر على جنيبات. خصوصا بالنسبة للساكنه ديال ديك المدينة، راه ماشي كل نهار تدوز على واحد الطريق مقاده زوينة بحال غادي تدوز على واحد الطريق محفره كتعذبك. ايوا نتمناو في المستقبل ان المدن كاملين يكونوا بحال هكا، بحال الرباط، بحال تطوان، بحال طنجه. وهنا حطينا الطوموبيل ودابا غادي نمشيو على رجلينا واحد شوية باش نوصلوا لهداك البلاصة فين غادي نفطروا. المهم لقينا واحد البلاصة باقي معروفة هنايا سميتها الشمالية، بالطابع ديال الشمال، ديك الطريبشات الشمال، ديك الدريرات ديال الشمال. ايوا هنايا كنشوفوا المنيو كما العادة، انا صورته للناس اللي ربما واحد النهار بغاو يجيو، بغاو شي بلاصة فين ياكلوا. انا راه تنفهم بنادم تمشي للمدينة ما تعرفهاش، ما كيعرف فيها حتى شي حد، كيبقى يقلب. المهم تنعطيكم افكار. هو هذا المنيو، من بعد كل واحد فينا خدا داكشي اللي بغا. كما العادة انا صورت لكم شنو خدينا. المهم بلا ما تقولوا لي كتصوري لنا الماكلة، انا راه باش تنوريكم الماكلة كيفاش دايرة. صراحة الماكلة ما بهاش، ولكن للاسف ال service ماشي بزاف. ما عرفت جاوني بحال تالفين مخربقين ما منظمينش، كل مرة تيجي عندنا واحد تعطلوا علينا بزاف باش جابوا لنا الماكلة. المهم ما نعرفش واش غير اليوم ولا دائما، الله اعلم. انا نعطيكم الراي ديالي الصريح وكيفاش كانت التجربة ديالنا هنا. ولكن الماكلة ما بيهاش، الجليسه حتى هي زوينة. في هذيك البلاصة النيت كاينوا الجمعيات اللي كيكونوا كيصاوبوا ديك الشيء ديالهم، كيجيبوه كيحطوه تما كيبيعوه. نطشت شي حويجات، خديت من عندهم شي حوايج جبتهم معايا نعطيهم شي ناس اللي عزازين عليا. ايوا ورجعنا شدينا الطريق صافي. دابا دخلنا لهذوك الجبال باش نمشيو للبلاصه اللي غادي نمشيو ليها. هانتوما شوفوا ليا معايا هاد المناظر، الجبال الخضوريه، هادشي راه حنا في الصيف، ترى الحرارة وسبحان الله الدنيا شحال زوينة. كنتخايل انا هاد البلاصة هادي في الربيع ولا في الشتاء كي غتكون رائعة رائعة سبحان الله. صافي وصلنا للعين الزرقاء. صراحة المنظر زوين، غير هو لقيناها عامرة، mais c'est normal حنا مشينا معطلين، ولكن زعما زوينة. كنتخيل جينا لا تصبح بكري غادي يكون المنظر زوين، غيكون الماء مازال نقي. كيف ما عارفين الله يهدينا ما تنخليو حتى شي حاجة نقية. ايوا الله يهدينا نوليو الا مشينا شي بلاصة نخليوها كيفاش نبغيو نجيو نلقاوها باش حنا نستافدوا منها وناس وحدين اخرين حتى هما يستافدوا منها، الناس ديال ديك المنطقة ما يتضرروش. حيت راه ما تخيلوش شحال ديك الناس بساط وظريفين، واحد المعاملة زوينة الله يعمر لهم الدار. حنا جلسنا غير شربنا قهوة، خدينا مناضه وعصير، راه واحد التعامل واحد ال service top top top، زعما ما عندي ما نقول. Salut، ça va بخير، لاباس عليكم؟ اليوم الصراحة زوين، مشينا لواحد البلاصة سميتها العين الزرقاء، كاين هنايا واحد الجبل في تطوان، صراحة زوينة، كتشبه داك ال style ديال الاقشور ديال سيتي فاطمة. المهم ديك البلايص بحال هكاك، صراحة كانت زوينة واخا هي كانت عامرة. اللي بغى يمشي ليها صراحة يمشي الصبح بكري باش ت profiter وتشوف في البلاصة، حيت دابا كتشوف الناس اكثر ما كتشوف البلاصة. هادي حتى حنا ناس، حتى حنا مشينا، غير هو مشينا معطلين. كان خصنا نفيقو بكري ونمشيو بكري، mais ماشي مشكل، واخا هكاك عجبنا الحال، عجبتنا. جلسنا خدينا فيها un café، ما تغديناش الصراحه. يلا غنمشيو نتغداو. شرينا فيها des trucs، زعما des petits souvenirs، des trucs بحال هادوك اللحاف ديالهم، ديك الدريرات ديالهم الشماليين وديك الشيء. واخا داكشي كاين في بلايص وحدين اخرين ويقدر يكون الثمن قل وداك، ولكن ماشي مشكل. الناس ديال ديك المنطقة كتنتعش عندهم القضية في هاد الوقيته ديال الصيف، الوقيته ديال الناس كيسافروا وداكشي. يعني ما فيها باس الواحد يتقدى من عندهم، ما يتشطرش معاهم. بحال دابا اليوم تقدينا من عند واحد السيدة كانت حامله مسكينه، الله يفكها على خير، ما تنعرفهاش ما كتعرفنيش، ولكن كتبها انني نشري من عندها اليوم وانني نقولها لكم. المهم اي واحد يدعي معاها باش ربي يفكها على خير، الله يعاونها والله يسهل عليها. Et voilà، دابا غادي نخرج، كنوجد راسي، شعري صافي مبقيتش باغا ندير معاه l'effort. دابا جامعه ضفيرة مهبطه هاد شوية ديال الشعر من هنايا. الصهد ما تيخلي لك الكانه دير حتى شي حاجه. حتى بالنسبة les accessoires، عرفت واش ندير شي حاجة ولا ما نديرش، الصراحة ما فياش، mais bon نقدر ندير شوية ديال l'effort، ندير هاد ال gourmette هادي، الله يجعل شي بركه. نشوف الا بغات تقاد ليا، sinon نمشي نعطيها شي حد يصاوبها ليا. الصهد ما تيخلي لك الكانه دير حتى شي حاجه، à peine تتبقى فينا شوية ديال l'énergie باش اننا نخرجوا ونتحركوا شي شويه، sinon الواحد راه ما يخرجش من الدار الصراحه. mais bon خصنا ن profiter ونرتاحو باش نرجعو عاوتاني لحياتنا، نرجعو عاوتاني لشغالاتنا. المهم بغات تقاد ليا، نمشي نعطيها شي حد يصايبها ليا. Alors بالنسبة la tenue، لبست هاد la jupe هادي noire مع هاد le haut هذا، صراحة خفيف، مع هاد ال petit gilet هذا، وغادي نلبس هاد les sandales حتى نتمشاو واحد شويه. Et voilà، يلا نمشيو نخرجوا. وخرجنا كنتمشاو جهة المدينه. الطريق ديالها هي الصراحة زوينه، غير هي عقبه لان راك تطلع. الناس اللي ما موالفينش المشي خاصهم يتدربوا شي شويه، يديروا شوية ديال الرياضة قبل ما يمشيو لتما، حيت راه vraiment راك تتسخف. Après دخلنا للمدينه، زوينة الصراحه، انا عجبتني المدينة ديال تطوان. Voilà، après دخلنا للمدينة القديمه. المدينة القديمة هي بحال كاع المدن العريقه ديال المغرب، في هذيك الزنيقات الصغيورين، يعني غالبا تتلف فيهم الا ما كنتيش ولد المنطقه. واحد السيدة مسكينه الله يجازيها بخير صيفطات معنا ولادها صغار وراونا الطريق، حيت كنا كنقلبوا على واحد الرياض بغينا نجلسوا فيه، اللي لقينا في انستغرام. حنا شفنا واحد التصويره ديال la terrasse وتشهينا نجلسوا في ديك la terrasse، ولكن فاش وصلنا لتما الصدمة كانت قويه، حيت هذاك la terrasse كاملة في هذيك الجهة اللي صوروا هي اللي زوينه، وديك الجهة الا كلشي كيجي على ودها لقيناها عامره، والناس الاخرين كلهم جالسين ما حاملينش راسهم، غالبا حتى هما تقولوا ضربوا الطريق على والو، حيت الجهة الاخرى ما فيها حتى شي حاجة بكل بساطه. كاين دابا هما دايرين الاشهار بهذيك la terrasse وكتعمر لانها صغيرة. المهم جينا جلسنا في هاد البلاصة هادي حتى هي زوينه، غير هي ما زعما ما كايناش ديك la vue اللي حنا مشينا على ودها، لان راه ملي كتطلع vraiment كتطلع الفوق، يعني ملي كتكون غادي للمدينة راه كتطلع بحال طالع في راس الجبل، ولا جلستي في ديك الجهة ديال la terrasse عرفتي كتبان لك المدينة كاملة والجبال وديك الشيء. Mais ماشي مشكل، للاسف لقيناها عامرة ما عندنا ما نديرو، جلسنا غير هنايا صافي. ضربنا دويره في الرياض، صراحة زوين عجبني، صغيور، متيول صافي. Après خرجنا، تمشينا بحالنا في المدينه. هانتوما باش قلت لكم راه تطلعوا على المدينة. دابا حنا راه هنا هبطنا، خرجنا من الرياض وهبطنا يعني الخرجه ديال المدينه، والمدينة راه كتبان لك بحال هكا، كتبان لك لتحت، خصك تهبط في واحد الدروج باش كتوصل لل chantier لتحت. ايوا حنا كنتمشاو على رجلينا، ولكن المنظر كان يستاهل، انا عجبني الحال واخا هكاك. عرفتي سخفنا سخفنا سخفنا. هاد المدينة ماشي ديال la marche حيت كلها عقابي. صافي عاد ما يمكنش، مبقيناش قادرين نزيدو نتحركو. Du coup دابا راجعين نهزو الطوموبيل باش اننا نمشيو نتعشاو، حيت مبقاوش عندنا نهائيا ركابي باش اننا نزيدو نتمشاو. عرفتي حنا KO KO، عرفتي راه ميمكنش. رجعنا نريكوبيريو les clés ديال la voiture حيت مبقيناش قدنا نزيدو على رجلينا. عرفتي انا رجليا كنحس بهم خواو. وغدا ان شاء الله بحول الله اولا ندير la plongée sous-marine، ما عرفتش كيفاش غندير، mais bon يكون خير. انا نرجع في الليل نحاول ندير شي ماساج، زعما نتعشى ونرجع ندوش نحاول ندير شي ماساج باش ما يصبحوش فيا les courbatures، sinon ديك la réservation غتمشي ليا. هادي هي la vue. Normalement هذاك الجبل اللي هي هو اللي كنا فيه اليوم، هو اللي مشينا فيه العين الزرقاء، صراحة زوين. ايوا بالنسبة للعشاء مشينا جربنا هاد ال restaurant باكستاني، ما نكثرش الهضرة، ما زويناش الماكلة، ما عجبتناش ال service، ما عجبناش حتى حاجة، ما عجبتنا، ما عرفتش الناس كيفاش كيديروا ياكلوها. وفي نهاية المطاف الماكلة كتبقى ادواء. شكرا على المتابعة ديالكم، تسناوني في الفيديو القادم ان شاء الله، ونهاركم مبروك.